السلام عليكم شباب، تابعونا ورشتنا ميدان الساعة. هسه عندنا هاي السيارة اوبترا بيها ريحة غاز وتأخير بالتشغيل. فحصناها بجهاز فحص السيارات، الجهاز يقارن الجوزة الصباحية عاطلة أو حساس درجة حرارة المي. طبعا مو كل شيء يظهر بالجهاز يقول لك عاطل تبدله. تعال شوف ايش لقينا هنا. نجي بالبداية إذا نريد نتأكد نفتح الفيشة مالتها. هسه فتحنا الفيشة مالتها، شوف ايش بيها شباب، شوف فيش صاير بيها. هذا البن موجود على الجهة اليسرى، على الجهة اليمنى مسحوب. تتبدل فيشة تتبرمج السيارة وترجع طبيعي. أفضل ما تخسر صاحب السيارة وتقول له روح جيب لي جوزة الصباحية ويفتحها. نتأكد أفضل، لا تؤمن كل كلام الجهاز، اتأكد بعد الجهاز. الجهاز ما يكتب لك قطع، ربما يكتب لك أداء غير نظامي للجوزة الصباحية. تتأكد أكثر. تحياتي. ورشة مهدي ناصرية، حي الشهداء، مجاور جامع المحسن، لفحص برمجة وصيانة كافة أنواع السيارات، كهرباء. تحياتي للجميع. اشتركوا بالقناة وضغطوا لايك. تحياتي.